لا لا، هذوك السيارات فوقاش غادي يتحركوا يركبوا فيهم الوليدات الحاج؟ صافي، كملوا السيد العزيز. قول لي لا، ترى كلشي كيتسناك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا سيد العم المحترم. دابا راه الاخوان كي يزودون بالوقود على اساس ان شاء الله غادي فوقاش تركبنا؟ هاد الاسبوع ان شاء الله غي قبل ما رمضان؟ لا، قبل رمضان. فهاد كلهم؟ كلهم. عندك les chauffeurs، عندك ال budget، عندك كلشي. l'assurance؟ كلشي موجود. والله يسلمك السلام. منين بانوا هذوك كيدوروا بعيط عليا، انا نمشي شي مدرسه، الله يرحم بها الوالدين. شكرا. شحال عندك من سيارة في ال total؟ 15 حافلة. 15 حافلة كلها غتشتغل؟ كلها غتشتغل. وشحال غادي دير من حافلة جديدة ان شاء الله السيد الرئيس؟ 17 اخرى. وفكروا فيها باش ما نضيعوش عاوتاني الوقت. من دابا نفكروا في هذوك les 17، واش داك ال budget غيقدو ولا ما قدش دير ليه هذا باش يخلص les chauffeurs et cetera et cetera. اسيدي تفضل تفضل. لا، غير بالمناسبة كنبغي السادة اعضاء رؤساء الجماعات على la contribution ديالهم في مؤسسة المدرسة، انا كنسمعهم. شكرا. غادي تهضر مع مدام امينه ديال 17، هما معانا، ما حدو باقي ما صيفطوش la contribution. راه تا هو السيد مدير الديوان ما يعرف كيفاش كنشتغل. واش عندي واحد البلاصة تنخليها كنا، الله يرحم بوك الوليدات، باش ورقتكم تنتوما فكوا لي كذا. انا نتسكي في النهار، لاحظتوها؟ كاين داك الشيء دوزنا ال trésor. دوزتو؟ كلشي كاين. وغنشوف مع امينه دير اجتماع. ال trésor. الا عندك شي واحد السيد رئيس الاجتماع مع مدام امينه 17، on fait le point. الا احتاجيتو شي حاجة انا معاكم، لان حنا تنعاونوا هادشي كله. راه غير كيدوز كيمشي لهذا. ها هو رئيس جمعية الامة، ها هو كاين. مرحبا. واش ممكن باقي ما اجتمع معنا؟ مازال اتفاقية على حساب الوليدات ملي غنقلوهم، ملي غيديهم، والشيفورات اللي عندنا كانوا سابقا كيسوقونا transport ولا قبل تناقش لا. معنا. حنا اللي اتفقنا هما هاد الجداد باش ما نخربوش كلشي. هاد الجداد بعدا، لانه مش تا هو ما فيهش ليه كلشي قاعد على كتاب. بعدا نبداو بهاد الجداد، نشتغل بهم، ربما من هنا حتى لاخر السنة غادي يراكم واحد التجربه، وديك الساعة ان شاء الله الا بغيتو الجماعة اللي بغات هذاك الشيء اللي ال parc اللي عندها دوزو مع جمعية الاباء في اطار اتفاقيه، حنا مرحبا، ولكن ما نكثروش عليه في الاول. راه تبارك الله غيبدا ب 15 سيارة ويزيد على 17 غير 32، راه ما ساهلش. يشتغل دابا، يبدا من هنا لهاد السنه، غادي يراكم واحد التجربه، وديك الساعة حنا ما كاين مع السادة الباشوات معكم، اللي بغى يكمل. حنا اللي تتهمنا هو الخدمة هذاك الوليدات. اللي بغى يكمل مرحبا، اللي بغى يدوز معاه مرحبا. صافي، فحنا ما نفكروش الحكاية ديالو في الاول، ياك؟ الله. تتكمل تجي ديال تجي وهذه مزيان.